እግዚአብሔር አምላኸይ ምስጋና ክብሪ ዕቤት ስግደት ስምካ ይኹን። እግዚአብሔር አምላኸየ ስኻ ሰናይ ኢኻ ምሕረትካ ዘለዓለም ይነብር። ቅዱስ ኣቦ መንፈስካ ክድግፈኒ ግልያኻ ኣብ ቅድሜኻ ደው ኢሉ ኣሎ። ትዝግፈኒ ትሕግዘኒ ቀዲም መስክነካ ትፈትዎ ወድኻ ስም ኢየሱስ ኣሜን። እዚ ወንጌል ሰላም መላእ ዓለም ኣገልግሎት ወንጌል ሰላም ወንጌል ብስራት እዩ። ንየማን ጸጋም ንነይ ዝይብል ጽሩዕ ዕላማ ዝሓዘ 1 million souls for Christ. One soul in one nation at a time, anywhere in any place, at any cost and sacrifice. ብዝብል ጽኑዕ ዱልዱል መርሖ ተመስረተ ሚኒስትሪ እዩ። ክብሪ ንስሙ ይኹን። ናይ ሎሚ መልእኽቲ ኣርእስቲ እግዚአብሔር መፍራሕ ፈሪሃ እግዚአብሔር ሓድሽ ኣርእስቲ ሓድሽ መልእኽቲ ኣብ ዝሓለፈ 2 ዓመት ብዛዕባ እግዚአብሔር ምእማን ገደብ የብሉን ወሰን የብሉን ደረት የብሉን ዝብል ኣስታት 2 ዓመት ወሰደ። ሎሚ ዝሓለፈ ሰሙን ዝቐጸለ እግዚአብሔር ምፍራሕ ፍርሓተ እግዚአብሔር ዝብል ሓወየ ሓፍተይ ክቡራት ሰማዕተይ እዛ መልእኽቲ እዚኣ ሓለፋ ኩሉ ናይ ክርስትና ዓንዲ ሕቆ ምስምካ ምስምኪ ማዕረግ ስልጣን ዝኾነ ይኹን እዚኣ እንተዘይብላ ብላሽ ጓሓፍ እዩ። ስለዚ ኮፍ በልሞ ፍቅሪ ኣምላኽ እላበወካ እዚ ሰሚዕኻ ከም ቀደም ክትነብር ኣይትኽእልን ኢኻ። ምክንያቱ ፈሪሃ እግዚአብሔር ሓለፈ ኩሉ መልእኽቲ ሓለፈ ኩሉ ነገር ብቐዳማይ ስራዕ እዩ። ንጉስ ሰሎሞን ሓለፈ ኩሎም ነገስታት ህይወት ክሳብ ፀግዒ ዝረአየ ግናኸ ብዛዕባ ህይወት ክዛረብ ከሎ ተኻልኣይቲ መጽሓፍ መክብብ ጽሒፉ ምስ ወደአ ምዕራፍ 12 ፍቕዲ 13 ናይ መጨረሻ ክዛረብ ከሎ ናይ ኩሉ ነገር መጨረሻ እስከን ንርአ ኢሉ ክነግረኩም ኢሉና ይህ ናይ ኩሉ ነገር መጨረሽታ ናይ ኩሉ ነገር መዛዘሚ ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ፍርሓዮ እዚ ኢሉና ናይ ሰብ ኩሉ እንተኑ እዩ ንኩሉ ሰብ ዝተዋሃበ እዩ ስም ቤተ ክርስትናኻ ብዘይግድስ ሰብ ዘበለ ዝተዋሃበ
عيو ايو نأملاخ فرحيو فرحات اغزابير يحلخا فرحات اغزابير يحلخي نأملاخ مفرح كلخو قال انت جبركو اغزابير مسيخو يغوطني سايكونن تقند حسابه نأملاخ زلكا أخبروت هو كب زبالة أخبروت لعل زبالة حلفة كل زخونة أخبروت نأملاخ زلكا بزح حد ناقوتن مقرامن نعبيتو زلكا فلطو بتي زلوو كبرن سلطانن بوتان سفران فرادو كلها مدري بمخانو قال انت جبركو كي يقوي هاللي كي حزن اللي اتي ازيو سناي زخونه املاخ بمحرته بفقرو زمسلو زي املاخ كي حزن اللي كي يقوي هاللي كباي كي يرحقني زيو فرحاته اغزابير يوسف من اسي اتا سبيتي نعم سيدقس تلو خلا كمي غيري ازو خفو نجر اب قدم اغزابير خغورو املاخ يحزن لي سلازي لومي ابزا خالي تخفال ابزا حلفه سمون كاب حاده كساب حمشته نطبرينا يرنا لومو دما كاب شدشته كساب 10 زلوا نطبي حاده بحاده كرئي يدلي سلازي فرحه اغزابير فرحات اغزابير مفرح املاخ طباب فلتات مستوعال هو تحازه سلازي قدامنت تاشاچيتي رياز دلي امونغو مفرح املاخن ناملاخ مفقار زلو فللي حدا يكونني ناملاخ مفرحن ناملاخ مفقارن حدا يكونن ابعد امريكا قدمي 30 قل عامت سومي زخونه ناي ونجل سباخي مقابي نيرو تلفزيون تفلطه دحراي مسحانتيت امزرا سبيتي ترخيبو نا بيت مأسرتي ياتو شعو حدا سومي زخونه بجرهام استبحاله ناي ونجل سباخي زنبره كيدو نبيت مأسرتي كريو يخيد كبصحو حدا حطو يحطو سمع يقولوا معازيخا نأملخ مفكاركا نأملخ تفوتو زنبركا لو ذبلكايو ناو زعتها يقولوا سمع بيلي يقولوا نأملخ مفكاري نأملخ زلني فقري دوا يبلكن فرحات اغزابير اين برنن يلو اي فرح هون ريخم مرو نأملخ نفكر كايوخ زمر تخل كسبغ تخل نأملخ تفرحو تخون كايخا
كاب اكي ترحق كاب كفأ ترحق نمنتاي فرحات اكزابير فريحة اكزابير أو لبخا أزيو سلازم ملأ سلازي شعوتي سمي سباخي بلغرام تقريمو أمونغو مفرح أملاخن نأملاخ مفكارن زولو فللي ريخم ودو سلازي حالفا خلو هياب حالفا خلو فريحة اكزابير فرحاته اكزابير تا شوعيتي مفرح أملاخ فرحاته اكزابير نحادة زي تراي زي كونه ورتك بزمنك مساخة زنبري حواري بولس نسب فيليبي صحفوا لهم كله أم عراف كلته فقدي عسر تخلته عسلسته كم زيلو يصحفوا لهم دقيم أتم فقراتي تناي قدم هيوتكم مفرح أملاخي نبرن كاب حج نجو اتي من انت صبق فقاديلو أباخاتكم دليتن قبرن زقبرسي أملاخيو أملاخيو أبيوتكم زقبر تأمرت انت أمران ستتقبره نأملاخ تفرحي حمالت هيكونم وصيت نايت أقايسو سلازي كلخو قدا اتزبزح امبر كلخو تراي زي كونه مالتي بأكل كلخو ناري أخم كي خونسي سب أبزي بولو مساخم زي لخو وقزي بين خاطخون كلخا بين خاطخون كلخي كم تقول لسع تأززكمو بفرحة رعدن نمدح عنكم فتسمو ريخم مرو هيوت زمس أخا نأملاخ مفرح أيتكرفون نأملاخ مفرح ورتك كل ساعة نزل العالم مساخة زنبر هي أبيو سلازي نأملاخ فرحوه يبلهم تاشامنيتي اجزابير زفرح سبن اجزابير زي فرح سب اجزابير زفرح سب باكايدو تنكا بزروئي تنكا زحاسو زستنتنو حسابي تنكا نأملاخ زي فرح أبرومي مرعب سلسته تصحيف له كميلو تسب تهزبي كميلو خمز نبر فانو زخده بحسابه بقبرو أبقل ميقوم فرحات أملاخ يلن يبلنا نعمل فرحكن كميلو نسابات مسابات ديل كم زقبر يتنقق يفرح قلت لون قلتفو بنسحة يملس مناتهم فرحات أملاخ أو لبو سلازي ملأ سلازي نأملاخ تفرح سب أبزي بولو بينو خون كله أملاخ كم زولو يفرحوا سلازي دحر معز أخونا كابت قزام توصأ هو تحدي جناخه نأملاخ زي فرح سب جنا سمت زي اللو معز أنحس عاصيو نأملاخ يفرح كم دلاي يزارب كم دلاي قال يقبر نأملاخ أي فرح
ንኣምላኽ ዝፈርሕ ሰብ ግን ብኩሉ ሸነኽ ገለ እንተገበረ እውን ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ቀልጥፍ እዩ ምክንያቱም ልቡ ፍርሓት ኣምላኽ ተመሊኡ እዩ ዓስረይቲ እግዚአብሔር ምፍራሕ ኣብ ኣገልግሎትን ህይወትን ናብራን ዘሎ ፍሉሊ ትምህርትን ተኣምራትን እንዳገበሩ ድሕሪ ማዕጾ ካሊእ ህይወት ክህልዎም ይኽእል ነዚ ጎይታና ኢየሱስ ኣብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 7:23 ጨጉሩ ተሃሊኳ ትኽ ዘብል ቀጥ ዘብል ዘረባት ዛሪቡ በታ እዋን ፍርዲ ይብለና ትምህርትን ተኣምራን እናገበሩ ዝነበሩ ንኣገልገልቲ ይዛረብ ጎይታ ጎይታ ዝብል ጥራይ ይኹን ይልኳ በታ እዋን ፍርዲ ኣይፈልጠኩምን ኣንቱም ገበርት እከይ ኩሎም እየ ጎይታ ስምካ እዚ ጌርና ስምካ እዚ ጌርና ኣይፈልጠኩምን እየ ንምንታይ እቲ ግብሪ ትምህርቲ ኣምራትን ጸጋ ኣምላኽ እዩ you have nothing to do with it ታ ህይወት ግን ናትካ ናተይ ሓላፍነት እያ እዚኣቶም ከም ዝገብሩ ድሕሪ ማዕጾ ህይወቶም ካሊእ ኣብ ጸልማት ዝነብሩ ምስ ግብሪ ጸልማት ግደ ዘለዎም ግናኸ ብእዋን ፍርዲ ጎይታ ከቃልዖም ከሎ ኣይፈልጠኩም ኣንቱም ገበርቲ እከይ ስለዚ ሓለፋ ኩሉ ፈሪሓ እግዚአብሔር ሓለፋ ኩሉ ህያብ ኣብ ህይወትካ ዘድልየካ እዚኣ እያ ምሽምካ ክስቶ ሓለፋ ስልጣን ሓለፋ ማዕረግ ክስቶ ንኣምላኽ ዝፈርሕ እዚኣ ትሕሸኒ ካሊእ ኣይደልን እዛ ማዕረግ እዚኣ እዛ ህያብ እዚኣ እያ ተድልየኒ ንኣምላኽ ዝፈርሕ ሰብ ፈሪሓ እግዚአብሔር ዘለዎ ኢዮብ ንኣምላኽ ዝፈርሕ ሰብ ነበረ ካብ እከይ ዝረሓቐ ካብ ዝዓቢ ማዕረግ የለን ካብ ዝዓቢ ናይ ክብሪ ቦታ የለን እዚኣ እያ ሓለፋ ኩሉ ዝበልክዎ ስለዚ ንኣምላኽ ምፍራሕ ፈሪሓ እግዚአብሔር ዘለካ ኣኽብሮት እወ ክብ ዝበለ ኣኽብሮት ልዕል ዝበለ ሓለፋ ኩሉ ኣኽብሮት ኣምልኾን ስግደትን ብብዙሕ ኣድናቆትን ምግራምን ንዑ ዘለካ ምእዛዝ ንዕቤቱ ኣፍልጦ ብምሃብ ዘለዎ ዝሓዞ ናይ ክብሪ ቦታ ስልጣን ዕቤት ስሙ አብርሃም ከምዚ ኢሉ ገሊፅዎ ኣብ ዘፍጥረት 8:25 ፈራድ ኩላ ምድሪ ኢልዎ ፈራድ ኩላ ምድሪ ሐዋርያ ጳውሎስ ጻድቅ ፈራድ ኢልዎ ኣብ ካልኣይ ጢሞቴዎስ 4:8 ጻድቅ ፈራድ ኢልዎ ነዛ ኣምላኽ ኢና ንዛረብ ዘለና ሓለፋ ኩሉ ደቂ እስራኤል እንዳምለኹ እንዳሰገዱ እንዳሃለው ዳሕራይ ሓደ መዓልቲ ነቢይ ልኢኹ ወላድ ንወለዱ
باريا دمان قويتو يخبرو أنا أبون تخويني خبري يا بيلو قويتا أنت خوينيس مفرحي أبيلو إلو ملقتي دخلو مصحف ملكياس مجرشا نبلغ دا مصحف شو اساتهم سميدهم ምክንያቱም ተአምልኾ ከም ዘሎ እዩ ስግደት ከም ዘሎ እዩ መስዋዕት ከም ዘሎ እዩ ኩሉ ከም ዘሎ እዩ ወራት ተሰሪሕ እዩ ኢየሩሳሌም ቁጥር ተሰሪሕ እዩ ግናኸ ዘምጽዎ በጊዕ ዓይኒ ዝዓወረ ዝሓመመ ትርፊ እስከ ወሰድዎ ሞ ነቲ ናይ ከተማኹም ምስለኔ ከም ይሃብዎ ይቕበሎ ዶ ኢሉ ክዛረቦም ከሎ ነዚ ጎይታ ሰራዊት ዝኾነ ንዑ ዝመስሎ ኣምላኽ ዘየልቦ እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ዘለና ኣኽብሮት ንዑ መፍራሕ ንዑ ኣድናቆት سمع حويه حفتي كورات سمعتي እግዚአብሔር አምላኽ ምሕረት ገብረልካ ይረኽብለካ ኢየሱስ ናይሁትካ ክመጽእ ምሳይ ዝሓጻር ጸሎት ክጽልይ ይልምነካ ብርክ ክበል እዳውካ ናብ ሰማይ ዘርግሕ ወእግዚአብሔር አምላኽና ናብ ቅድሜኻ ንቐርብ ኣለና ብሓያትህን بدلين ما يأمن دنقص عليه محرتك أباي يعزز ويسوس نعنا بهوتي كسبك وسينا له سليكتول أمسك الميتك يسوس نعنا بهوتي ويسوس محرتك قبر لي لومي أبكر مي خال له حد شوت هابني ويسوس يلمنك قال له نعنا بهوتي سليكتول أمسك الميتك أخا يسوس ويمسكنك يباركك قال له سمع حويه صلي خادو صبغركا يسوس عرف يا بيد حيزو دحر طمت لمنغست املاخ ايبقع امبله مسقلو تسكيمو زي سعبني نعي بقى يخونن مسقل حسر مكرا صرفي وردت سقاي زحازيو سلي كبل سلي خاخبل سبات طف زبللو بزنجير اسو حرمو ام مسقل توارد دحراي موته دحري ثلاثه معالتي بخبري تسأ بخبر المناو سماي عرقه اب يمانا ابو تقمطه تملشو كمصيو نم سماي كعرق كله غروهارات معرف حدا فقد 10 حدا تمهارات ناب سماي كطمطو كلو هاندبت ملاخ تغيصوم اتم سب غيلان نمنتا يخم اقودو لكم ناب سماي انقعيلكم طمطو زلكم كم تحجي ناب سماي كعرق يخمو كمو تملشو مصيو كمو يسوس كاب سالساي سماي كوينو كاب زفانو ني يوحنس قلص له خلو اب راي يوحنس 3 10 خلته راي يوحنس رانكلتن فدي 10 تحدث خلته كمون نمجاشا معراف 20 خلتن فدي 10 انه قلطيفه امص الله دولك دول نغت كنفح تحجز يتودي ايا حويه اثر يسوس صعبو صعبيو حفتي كمصيو ايكدنغن نالباش حممكم عراس دقسكم بقانسا سقي زلكم بسوس حاكم فتح لني لكم تسفاز قرصكم بذكاب املاخ املاخ تسفاز يقرص اسو بينو جباري تأمرات بس بينو ناتكم كودا خلو بس دبا خيبل داو كزرق حمو نافتر بيجن قربل وغزايبر املاخني نعخا اميني اداوي زرقحن الله بس ساعات زي زحمم حاوي زحممت حفتي نباخا حيد يوم قرب الله
كمتي أب كتما يرسالم كتما يهودا كتما سماريا زقبر كايو أب كتما ناخد قبري لما نكال له يسوس تهزم فح زبالة قفعات كوينا مثل أخيوم دنقص كالو هزبنا خد دنقص قالو لما نكا اللهم حمام زبالة سوا زبالة كنزا زبالة بس سمي سيزا كالله دوبل اسمي أو حوهم زمكخ مخخ برهان أملاخ ناب قزخ مئتو برهان أملاخ ناب قزخ إئتو سلام أملاخ ناب هبتكم يمزأ حوية حوة حافتي حوي ناس أخوني بالسم يسوس وقويت يا مسكنك يبارخك الله خبري بك الله سمع حوية أفكا فتمو نأملاخ مسكنه نسخي حانتي سقمتي وسد خلخي نسو شو عت سقمتي وسد لمنتاي سناي طعم أملاخ سلازخونه ومين فلطو برهالات مع عسرته وثا شمونتن وتا يسوس أملاخ مسوس نبره تقبيئو كاب حدا بوتا نب حدا بوتا أتمنى لسه صبون دا كبره لحامم دا فوسه تبقى قال تحزو حرا نوصه لمنتاي يسوس كريستوس تمالي لومي إذا العالم نسيو أي تلوطن أي تغيرن أي تحللن أي دخمن ስለዚህ ደስ ይበልካ ባህ ይበልካ ደሞ በዛዝማ አለሁ አብቀጽ አላይ እግዚአብሔር መፍራህ ፈሪሃ እግዚአብሔር ፍራተ እግዚአብሔር መበል ሳሳይ ክፋል ተመረኸብ ደሐንኩን ባባይ Shalom.